الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا أيها الغوث. السلام عليك يا إمام العين. السلام عليك يا خليفة الله إمام النبي. السلام عليك يا نبي الله سيدنا الخضر عليه السلام. السلام عليك يا باب الرحمة. السلام عليك يا من يفتح لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي آتانا بالواحدية بفضل ربنا. تمام محبتك يا الله وتمام محبتك يا الله